السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم واحد الوصفة فعالة جدا وكنستعملها منذ سنين، ووصفة تستحق التجربة ومعتمدة عندي. يعني دائما كنديرها ليا لوليداتي كيف ما كتسمعوا صوتي شوية مريض. عرفتوا دابا هاد الوقيته ديال المنزلة، ها الكحبة، ها الراس، ها المهم كنستعنوا دائما، يعني كتبقى دائما التومة. يعني كيف ما كتعرفوا الثومة دائما كتبقى مضاد حيوي فعال، يعني حتى ونديروه في جميع الوصفات ديال هكا الكحبة، البرد، الرواح، الصدر الا كان مزيار. المهم هذه كنديروها تقريبا في العشية باش غير ناكلوها ونصمتو بداك الزيت ونعسو. هنا كيف ما كتشوفوا درت 5 غادي ناكلهم غير بوحدي انا. الساعة انا اللي مروحة درت واحد شوية ديال الزيت، ضروري الزيت تكون حرة، وصافي كنوضعوها في قلبوطة. هنا كيف ما كتشوفوا بوطة مهيلة، درت هاد سميتو اللي كنديرها تحت الطاجين باش المهم تعلى علينا شوية وما تحرقش الثومة، تجي محروقة من الفوق ومن الداخل طازغز. وهنا كيف ما كنشوفوا كنقلبها للجهة الاخرى. هنا كنستعن بعود خشبي، ما بغيتش ندير كاع لا فرشيط ولا موس ولا، وصافي غادي نقلبها وثاني نغطيها ونقلبها للجهة الاخرى ثاني. هي راه غير كتسخن الزيت دغيا كتحمر. كيف ما كتشوفوا ها هي تحمرات والزيت ها هو سخون. كنصمطوا به صدرنا و الصدر القدام واللور الظهر ديالنا وكنعسو، وبالشفاء الجميع.